اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. السوشيال ميديا الفترة دي مش مشغولة غير بمسلسل سفاح الجيزة، عامل شغل قوي جدا، ودايما المجتمع بيعتبر القاتل المتسلسل ده عبارة عن خليط من النفوس الضعيفة والعقول المختلة، بيتخلطوا على بعض كده ويطلعوا لنا الشخصية المعقدة دي. القتلة المتسلسلين اتقدمت في افلام كتيرة، جزء منها كان مبني على احداث حقيقيه، والجزء التاني كان متاخد بشكل جزئي. عشان كده احنا النهارده جبنا لكم افضل 5 افلام لقتلة متسلسلين، وركزنا اكتر على احداث وشخصيات حقيقيه عملوا رعب للناس في فتره حدوث جرايمهم. حلقه حلوه قوي لازم تشوفها، ويلا بينا نبدا. فيلم إثارة وسيرة ذاتية أمريكي من إنتاج نتفليكس لسنة 2019. أحداث الفيلم ده في أوائل السبعينات. الفيلم بيحكي عن شخص عادي جدا اسمه تيد بندي، طالب بيدرس حقوق، بيتعرف على سكرتيرة وأم عازبة اسمها ليز، بيحبوا بعض، بيعيشوا حياة عادية جدا، لحد ما في فترة في سنة 74 التقارير الإخبارية بتتكلم عن قتل عدد كتير من البنات، منهم 2 اختفوا في عز النهار، وأكتر واحد اشتبه فيه هو تيد إنه كان موجود في أماكن الجرائم دي، لحد ما اتقبض عليه كمتهم. وبعد القبض عليه في بنت بلغت إنه كان خاطفها وهددها بالقتل وهي هربت. كان مستغرب جدا وكان بينكر كل الجرائم دي. كان كل لما ليس تقوله يقول لها ده أكيد حد بيشتبه فيا أو حد بيعمل فيا بيلبسني القضية دي أو هما بيظلموه. فضل على الحال ده لمدة أكتر من 5 سنين، لحد ما اتحكم عليه في الآخر بالسجن المؤبد. وقبل إعدامه سنة 88 اعترف إن هو نفذ 33 عملية قتل. فيلم من إنتاج نتفليكس لسنة 2022، والصراحة الفيلم ده مرعب جدا نفسيا، لأن جرائم القتل اللي فيه ما فيهاش ولا نقطة دم. الفيلم بيحكي عن إيمي، ودي ممرضة وأم، وعندها بنتين صغيرين لسه بتربيهم لوحدها، وهي دايما في الشفت الليلي، بس هي للأسف بتعاني من ضعف في عضلة القلب، وده بيعرضها لنوبات من المرض بتأثر على تأدية عملها وشغلها. بس هي ما ينفعش تقول عشان ما تتحرمش من التأمين الصحي اللي لازم يعدي عليها سنة في الوظيفة عشان تقدر تاخده، لحد ما بيجيلها المساعدة من تشارلي، هو ممرض جديد معاها في وحدتها. بتنشأ بينهم صداقة قوية جدا، والأول مرة إيمي بتحس إن هي خلاص شكل الحياة هترتاح معاها وتعيش حياة حلوة، لحد ما في يوم بيحصل سلسلة من حالات وفاة مرضى كتير في المستشفى، ويبدأوا يحققوا فيها، وهيكتشفوا الكارثة الكبيرة بقى اللي هتعرفوها في أحداث الفيلم. فيلم من إنتاج 2007، ومن أحلى أفلام الجريمة لقاتل متسلسل عن قصة حقيقية، وهي قصة زودياك السفاح اللي عمل رعب لسكان عدد من الولايات الأمريكية في أواخر الستينات وأوائل السبعينات، والقضية اللي لسه مفتوحة لحد وقتنا ده، لأنهم ما قدروش يعثروا على القاتل ده لحد دلوقتي. اللي كان غريب جدا، شخص بيرتكب جريمة القتل وبعد كل جريمة يتصل بالشرطة يقول لهم كل التفاصيل، وبعدين يبعت رسائل مشفرة للصحافة عشان ينشروها ويهددوهم لو ما نشروهاش هيقتل تاني. وده اللي خلى الشرطة تفتح تحقيق في الجرائم دي. وبرضه صحفي ورسام كاريكاتير كان مهتم جدا بالقضية دي وبفك شفرات رسائله، وبيحاولوا يوصلوا ليه ويدوروا عليه. فيلم روعة جدا. فيلم كوري من إنتاج 2003، من أجمل الأفلام الكورية اللي عملت شهرة الأفلام الكورية في السينما عموما. الفيلم بيحكي عن جرائم قتل متسلسلة حصلت في مناطق ريفية في كوريا، وكانت بتعتبر من أكبر القضايا في كوريا في وقتها. الشرطة في الفترة دي حققت مع 21,000 شخص، وطبقت بصمات أكتر من 20,000 شخص، وكانت بتشتبه في أي حد عشان تحاول يقفلوا القضية دي ويوصلوا للقاتل. الغريب بقى إن في سنة 2019، وبعد ما الفيلم ده صدر ب16 سنة، وبعد أكتر من 30 سنة على الأحداث الحقيقية، عن طريق التقنيات الحديثة في تحليل الحمض النووي قدروا يوصلوا للقاتل ده. وطلع أصلا إن هو مسجون محكوم عليه بسجن مؤبد لأنه قتل مرات أخوه. قضية غريبة جدا واتحلت بالصدفة. فيلم من إنتاج 1995، من كلاسيكيات السينما وفي قائمة أحسن 250 فيلم في التاريخ. الفيلم بيحكي عن المحقق الشاب ديفيد اللي بيقوم بدوره براد بيت، والمحقق المخضرم ويليام اللي بيقوم بدوره مورجان فريمن، اللي قدامه أسبوع واحد بس ويطلع على المعاش ويستلم مكانه ديفيد. لكن معاش ويليام بيتأخر شوية لأنه بيتسند ليه جريمة قتل بشعة لواحد بيعاني من السمنة المفرطة. فضل ياكل لحد ما معدته انفجرت ولقوا جنبه كلمة شراهة،
والجريمة دي كانت بداية لسلسلة جرائم تانية حصلت، لأن بعدها على طول لقوا محامي مشهور جدا مقتول وجنبه كلمة جشع. الاتنين محققين اتفقوا إن علاقة الجرائم دي ببعضها واحدة، وخصوصا إنها متاخدة من الخطايا السبع المهلكة. فيلم روعة ومن أحلى الأفلام اللي ممكن تشوفها، ولو ما شفتوش لازم تشوفه. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.